انت ارتبطت كام مره؟ عشان انا سامع في ارقام هنا غريبه كده. بتاع 8 9 مرات. 8 9 مرات. اه وعندك كام سنه؟ 16. 16 سنه وارتبطت 8 9 مرات. اه مين اكتر واحده بتحبها على تيك توك؟ حبيبي، حبيبه مين؟ اللي هي ست الحبايب حبيبه دي. الحباب يا حبيبه. تحب فيها ايه بقى؟ كل حاجه الصراحه يعني. زي ايه يعني؟ زي كل حاجه. عيب والله اللي بيحصل ده. قدر هي دلوقتي حبيبه دي واقفه قدامك دلوقتي. انه واحد. لا مش انا، الرجاله رجاله جدعان يا عم، في ايه؟ قدر هي واقفه قدامك دلوقتي. هتقول لها ايه؟ يعني كملي في فيديوهات حلو. عجباك يعني؟ الشعب المصري بيحبها. الشعب المصري كله. ما اعرفش بقى، على حسب والله. طب عايز تقول لها حاجه تانية؟ يا حبيبه كملي مع شاب. كمل مع شهاب. شاب الدين. ده هيفيدك بايه؟ انت دلوقتي عايز حاجه تفيد الناس صح؟ لو حاجه تفيد الناس بقى وبجد بقى تغير لبسها. الكلام اللي عشان قدام الكاميرا ده كده، الحقيقه ايه؟ انا اللي انا عايزه انا من جوايا انا، لا تكمل عادي يعني. كمل. فاكر اي موقف حصل معاك او مع واحده مثلا مش قادر تنساه؟ انا كنت ماشي مع الولد اللي اسمه ياسين ده، كنا في شارع وهو زاول واحده ضربته بالشبشب. مش حابب تقول اي حاجه قبل ما نقفل؟ اخواتك والشباب اليومين دول وتوجه لهم نصيحه كده، بما ان انت بقى فاهم بني ادم عاقل كده وفاهم انت وفهمان وكده. رسمينه يا جدعان وبلاش قلب. قول لهم هنا بقى. رسمينه يا جدعان وبلاش قلب، عشان القلب وحش. يجيب ايه بقى؟ بيجيب الحبسه وبيجيب حاجات وحشه. ربنا يهديكوا يا جدعان.